فين وبعدين والله رايحه فين دول. مين بقى المسؤول هنا؟ انا. طب اعمل لي محضر غل وشمع لي الفرن ده وهاتوا لي المدير. مين فيكم المدير؟ انا يا باشا انا المدير انا اللي مسؤول هنا. يا اخويا ما تتعزموش على بعض قوي كده، دي قضيه يعني فيها غرامه وحبس وكل اللي نفسكم فيه. هاتوهم. اتفضل يا شيخ حسن. اتفضل. يا الله اتفضل حضرتك، اتفضلوا كلنا اتفضل مع بعض. الو، وحياتك مختار موجود؟ مختار اللي هو مختار. قول له حسن العطار. دي مش حياه يا مختار. انا مش حاسه يا اخي ان انا ست متجوزه، كله شغل شغل شغل، يا اما في مأموريه يا اما في اجتماع يا اما في الوزاره. خلاص يا امينه، واحنا خارجين بناكل مع بعض اهو. مختار انت في واحده تانية في حياتك. واحده تانية ايه؟ وانا ملاحق معاك عشان الاحق على واحده تانية في حياتي؟ وبعدين يا حبيبتي يا حياتي يا روح، ما انا موجود معاك اهو، قاعدين لوحدنا، قافل التليفون بتاعي وقافل الجهاز ومفيش مخلوق في الدنيا يعرف انا فين. يا مختار باشا، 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 تليفون عشانك يا باشا. انا مش قلت لك اني مش موجود؟ مين؟ انا ما اعرفش مين سعادتك، مره يبقى اسمه حسن ومره يبقى اسمه بولس، اللي تشوفه سعادتك. هي بقى اسمها بولس دلوقتي يا مختار؟ امينه ارجوكي ما تفهمنيش غلط، اهدي. الو. ايوه يا اخ بولس. احنا في البوكس يا باشا وطالعين على اسم رود الفرج. انا عارف يعني سيادتك مشاغلك كتير وربنا يكون في العون، بس يا ريت سيادتك يعني كلمه كده للاسم يخرجونا. لا ما تقلقش، انا هكلمه، الموضوع هيخلص. الموضوع اللي هيخلص هو موضوعنا احنا يا مختار. انا لا يمكن استنى معاك دقيقه واحده بعد كده. امينه استني بس، استني. الو، مين عايزه؟ قول له مرقص عبد الشهيد، هو عارفني. يا امينه اسمعيني يا امينه، انت مش فاهمه حاجه، سيبيني افهمك. يا مختار باشا، يا مختار باشا، يا مختار باشا. في ايه يا زفت؟ تليفون تاني عشانك يا باشا، بس المره دي اسمه مرقص، بس بيقول لي اقول لك ان اسمه محمود. كمان محمود؟ امينه استني بس. ايوه يا استاذ مرقص، قول له الاستاذ محمود يقول له الاستاذ بولس ان الباشا مش فاضي دلوقتي، واتصرفوا انتوا مع بعض. خد لي الاتنين دول على الحجز عشان بكره هيتعرضوا على النيابه. تحت امر سعادتك يا باشا، تحت امر سعادتك. يلا يا اخويا انت وهو قدامي على الحجز. ما يلا يا حبيبي انت وهو. بس بجد فيلم يجنن. فيلم بس هو اللي يجنن؟ ايه ده انت قصدك ايه؟ قصدي يعني وحرام علينا وحلال عليك انت يا عم عماد ولا ايه؟ انت قصدك ايه؟ مريم. مالها مريم؟ هي مش برضه مسيحيه ولا ايه؟ مسيحيه، بس الموضوع هنا يا احمد يا عم انت هتقعد تبسبس لي خلاص يا حاج، مبروك عليك. لا يا احمد الموضوع هنا مختلف. يعني هي نانسي و انت عاوز ايه بقى؟ يلا بينا يا عم عماد.
كفايه بقى اخيرا انت وهو. ايه فرقه مزيكا؟ فرقتوا دماغنا، مش عارفين ننام، مش عارفين ننام. انا ما حسيتش بنفسي. انا بكلمك لقيتك وقعت مني. انا حلمت حلم غريب قوي يا شيخ حسن. خير؟ ببص على روحي في المرايه، لقيت واحد تاني غيري، مش انا، واحد غريب عليا، وكل اللي حواليا ما عرفونيش ولا انا عرفت نفسي. غريب يا مرقص، انا حلمت نفس الحلم. الظاهر بيوزعوا حلم واحد على كل المساجين اللي هنا. ده هو مش انا. حسن ومرقص، حضرة الظابط عاوزكم. بس ما تعمليش نفسك كده، دي حاجه بسيطه. بعدين بقى هيك عياط، قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. الله، هو مش عندكم في القرآن الكريم بيقولوا كده برضه؟ ربنا يقوي ايمانك يا مرقص. ايوه يا فندم. امورنا يا ست اللواء. اوامرك يا باشا. حسن ومرقص. حاضر يا فندم، في امان الله. حسن ومرقص افراج. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. نظرة عين فايتة القلب وفي جناحين، من حلاوتهم قلت يا ريت كان لي قلبين. كنت فين كنت فين كنت فين. انا قلت نقعد في الفيشاوي عشان دي احسن حته بحب اجي اقعد فيها. والله يا مرقص يا اخويا، قعدتنا احنا الاتنين على البرش كانت من امتع الاوقات اللي قضيتها في حياتي. لا لا لا، ربنا ما يعوضها يا شيخ حسن. ده كان كابوس. احنا جايين نحتفل بخروجكم بالسلامة، قفلوا على الموضوع ده بقى. جرجس حبيب قلبي، ازيك يا راجل؟ عامل انت؟ وحشني جدا. شوف الموضوع ده. شوف ده مين؟ ده جرجس مين حضرتك؟ ايه يا جرجس؟ انت مش عايز تكلمني؟ انت بتلف وشك الناحية التانية. جرجس مين؟ ده مش جرجس قلنا لك. ايه يا جرجس؟ ما قالك مش جرجس. ازاي بس؟ هي كده عايزه تبقى جرجس بالعافيه. هي دي الاخرى فيها فصال. اتفضل مع السلامه. هو جرجس. يلا بقى امشي، اتفضل امشي من هنا. حاجه عجيبه، ناس بقت غريبه. واحد من دول يبقى ماشي في الشارع يشوف حد يتهاله للشبه واحد يعرفه، يروح رايح جري عليه بالحضن والبوس، وازاي شوقي وازاي خليل وازاي ابراهيم وازاي شوقي السكري وازاي ابراهيم الفجاري وازاي طول النهار ما يسيبوش. بتحصل كتير. انا حصلت لي مره كنت ماشي بامان الله، لقيت واحد راح جاي واخدني بالحضن عرقان وريحته منيله ب60 نيله. ازيك وازاي الاخبار وازاي السكري وازاي برضه سكري، ما تفهمش ليه ايه حكايه السكري ده، وازاي مش عارف مين وازاي مين، وريحته منيله بنيله. اقول له يا عم مش انا، مش هو اللي انت عايزه. بولس حبيبي. بولس مين؟ انا مش بولس، انا مش اهو كنت لسه بقول له ازيك يا اخ بولس؟ انا مش بولس يا حضرتك. الله، مش هو الاخ بولس برضه؟ انا مخاصمه. مخاصمه ليه؟ ظروف بقى. ازيك يا اخ بولس؟ يا ابني قلت لك انا مش بولس. الله، انا مش بولس، هو بالعافيه انا مش بولس. مش بولس؟ هو بولس وباين التاني جرجس. لا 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 لا، ثلاثة بالله العلي العظيم، أنا ربنا سبحانه وتعالى بيحبني. شيخ حسن تعالى يا شيخ بلال حبيبي، تعالى في حضن يا شيخ بلال. حبيبي يا شيخ حسن. ازيك يا شيخ بلال؟ بقى اسمه كلام يا راجل، سيب بالك كده وتمشي من غير لا سلام ولا كلام. ازيك يا عماد؟ يا شيخ بلال. يا اهلا وسهلا بيك. ازيك يا ابو عماد؟ اهلا يا شيخ بلال. والله العظيم يا شيخ حسن، من يوم ما سبت البلد وزي ما تقول كده الرزق انقطع منها والناس ماشيه على وشوشها كآبه، قلت اجي ازور سيدنا الحسين وادعي ربنا سبحانه وتعالى ان يعطرني فيك يا شيخ حسن، وهي بركات الحسين حاصله. انا هسيبك يا شيخ حسن 5 دقايق مع الراجل الطيب ده. على فين؟
هروح ازور واحد حبيبي ما شفتوش من زمان، وحشني قوي. يبقى مين الراجل الطيب ده؟ ده اخي وصديقي وحبيبي مرقص عبد الشهيد. مرقص؟ ايوه مرقص. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يا سبحان الله، شفت يا ابو اسلام، شفت الشيخ حسن كله بركه ازاي؟ خلى مرقص المسيحي يدخل مقام سيدنا الحسين ويقرا فاتحه. شفت جبروته، شفت قوته. اهي شايف يا عم ويليام؟ شايفين كلكم؟ شايف يا بابا؟ عشان تبقى تصدقني، عشان تبقوا تصدقوني كلكم، انا ما بفتريش على حد. اهم رايحين جايين مع بعض وبنتصلى كلنا. عيب يا هاني، محدش يقول كلمه عن الاستاذ حسن وابنه، دول ناس فوق مستوى الشبهات. الراجل اللي اسمه حسن العطار ده يطلع من العماره يا ويليام، ده أس الفساد. يا اخوانا انا ما اقدرش، الراجل ده جمايله مغرقاني. ترميله عفشه ويطلع من العماره. هو مين ده اللي هترمي له عفشه وتطرده بره العماره يا جورج؟ خليك في حالك يا شيخ مصطفى. اخليني في حالي ازاي؟ انا مش معاكم هنا في الشارع، اللي هيقرب من الشيخ حسن هقطع خبره. انتوا فاكرين ايه؟ اشتريتونا؟ الشيخ حسن هيفضل في العماره غصب عنكم وعن اللي خلفوكم. اتكلم كويس يا عم مصطفى. اخرس يا انت، لما الكبار يتكلموا العيال تخرس. انت راجل مش محترم. انا مش محترم يا سافل يا قليل ادب. ما يصحش. اهم جم قدامكم جايين مع بعض يا اخوانا، يعني متفقين. الشارع مولع وهم خارجين يسهروا مع بعض. لم عجالك وامشي من هنا يا استاذ حسن. انت بتكلمني بصفتك ايه يا جورج؟ انا مش ساكن عندك. عيب يا جورج، ما يصحش يا ناس. اطلع يا شيخ حسن شقتك والراجل منهم يتعرض لك. هو في ايه يا اخوانا؟ ايه اللي حصل؟ بتسأل بنتك يا عم مرقص. مالها بنتي يا هاني؟ مالها بنتك؟ ترفض ابني اللي تقدم لها وتروح تحب واحد مسلم. اخلص، انت تجيب سيرة بنتي انا؟ نزل ايدك يا جماعه ما يصحش كده. دل على السلامة. الله يسلمك. شاكرين يا دكتور. الولد كان هيروح مننا، نزف كتير وفصيلة دمه كانت نادرة، لولا ربنا بعت لنا الأستاذ مرقص وطلعت فصيلة دمه نفس الفصيلة. يا مرقص يا اخويا، جميلك ده هيفضل في رقبتي طول عمري. عماد ابني يا شيخ حسن. وهنفضل متشحططين كده على طول يا بولس؟ مفيش فايده يا ماتيلدا، بعد اللي حصل ده ملناش عقد هنا. احنا نشكر ربنا ان انقذ ابننا من الموت. انا اللي صعبان عليا الراجل الطيب مرقص، ذنبه ايه؟ هو ينقذ ابننا واحنا نكون السبب في تشويه سمعه بنته. وام مريم هتوحشني قوي، انا حبيتها زي ما تكون اخت شقيقتي بالظبط. جورج الجواهرجي وابنه هم السبب، هم اللي ولعوا الخناقه وكبروا المشكله. يعني خلاص هنمشي ونسيبهم من غير حتى ما نسلم عليهم؟ ماما بدأت توحشني قوي والله يا محمود، ما شفت جارة زيها ابدا. كل ده بسبب مصطفى السني بتاع السوبر ماركت. ذنبه ايه الشيخ حسن يا زينب؟ راجل فاضل وتقي، عايزين يطردوه من الشقه هو وعيلته، وكانوا هيموتوا ابنه الواد اللي حيلته.